السلام عليكم، مرحبا بكم في اوتر فيديو. اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا كارتوش تيب. دونك كاينين بزاف ديال لي تيب ديال كارتوش، مي تقدروا تشوفوا معايا واحد 3 تيب. كاين كارتوش تيب بهذا الشكل هذا هي اللي كتحتاج في الديسان في ليكزامان، هي اللي كديروا هاد الكارتوش هادي. كاين كارتوش واحد اخر ما كاينش في سباس كديرها، وكاين واحد ثاني سميتها كارتوش تيب، وكاين واحد اوتر كارتوش اوفيسيال هي اللي كتكون في لي بلون. دونك في لي بلون ولا في بروجي، في لي بروجي ما كتلقاش هاد الكارتوش تيب، كتلقى كارتوش اوفيسيال فيها رويوم دو ماروك وستي كتلقى الارشيتكت ولا الانجينيور. حنا ان شاء الله غادي نشوفها في اوتر فيديو. اليوم ان شاء الله بديت معكم باول كارتوش اللي هي كارتوش تيب اللي تري امبورطون يوتيليزي في ليكزامان وفي الامتحان كي كتوصلوا في اوتر فيديو كديروا هاد الكارتوش هادي. دونك غادي نبداو. كارتوش تيب عندنا بعدا الطول ديالها 20 سنتيم. دابا شوف ما كنشوفوا لا ميزون با جواب. دابا الطول ديال الكارتوش تيب 20 سنتيم والعرض ديالها 3.7 سنتيم. مزيان. الوغ مور ما كترسم 20 سنتيم كتكحز وكتطلع 3.7 كدير واحد ريكتونغل كتقسمو. اول حاجه كتقسمو على 3 1.2 سنتيم، وفي الوسط 1.3 سنتيم، وفي التحتاني 1.2 سنتيم. دونك الفوق والتحت 1.2 سنتيم، في الوسط 1.3 سنتيم كتخليها. ابخي زافوار مور كتقسمو سيو 3 كترجع عاوتاني كتقسمو. هادو يديرو كاع بخط خضر، يعني ما كيكونوش كيبانين، كيجيوش باينين، ما كيبانوش. كديرو نتايا تخي فان كتابه اللي خصها تبان، ما خصهمش يبانو الخطوط اللي دايرين بخط خضر، ما خصهمش كاع يبانو، ديرهم تخي فان هي باش كطراسي فاش تكتب الكتابه ديالك ما تجيش عوجه، ما تخرجش على السطر وصافي. دونك كتخلي واحد 4 ملم كدير الخط الاول، عاود 4 ملم الخط الثاني، عاود تجي هنا 4 ملم دير الخط الاول، وتخلي 5 ملم ودير الخط الثاني، ولا طلع من هنا وتخلي 4 ملم. هنا عاوتاني 4 ملم وهنا 4 ملم وهنا 4 ملم. دونك كتخلي من هنا 4 ملم 4 ملم 4 ملم، دير جوج خطوطه، عاود هنا 4 ملم 5 ملم 4 ملم، وهنا 4 ملم 4 ملم 4 ملم. صافي واضحه مزيان. داك الخطوطه كيجيو بورتمين تخي فان. مور ما كتسالي كدوز عاوتاني باش تكتب لو نون دو استيا ولا ديك لا سوتي ولا ليكول اللي عندك نتايا سميتها. يعني مثلا استيا نارجس فاس، لا استيا مثلا ادارسه، هذاك لو نون لا انستيتو، داك المعهد اللي عندك ولا ليكول كتكتب سميتها الحرف الاول ماجيسكول لو نون ديالها، يعني كله كتكتب ماجيسكول كله. استيا نارجس فاس كلشي ماجيسكول هنايا. موراها كدوز لا سيكسيون، مثلا سيكسيون هذا الحرف الاول ماجيسكول التباقي كتكتبها شي مينيسكول هاد السيكسيون، كدير نقطه كتكتب تي اس جي سي، يعني تكنيسيان سبيسياليزي جيني سيفيل، تي اس جي سي بروميير اني ولا دوزيام اني جروب بي واحد، بي ولا 102 ولا مثلا كونديكتور ترافو بوبليك كتكتب القسم اللي انت فيه ماجيسكول. ابخي زافوا كدوز لهنايا كتكتب لو تيتر دو ليكزارسيس كله ماجيسكول، وحاول تكتبها مسيو تجي في الميليو. باغ اكزومبل كتخلي نتايا هنايا واحد نص سنتيم، ياك تخلي واحد نص سنتيم، ما كنتش نكتبها بزاف كنخلي لك تخلي واحد 4 ملم. المهم نتايا خلي نص سنتيم وبدا الكتاب ديالك وحاول تجيبها في الوسط في الميليو. دونك هنا كتكتب لو تيتر دو ليكزارسيس كوب ا ولا كوب بي بي ولا فاصاد برينسيبال ولا بلون دو كوفراج ولا بلون دو فونداسيون، داك البلون اللي كترسمو نتايا داك ليكزارسيس اللي عندك كله كتكتب ماجيسكول هنا في الوسط. هنا كتكتب لو نون اي لو برينون ديالك، باغ اكزومبل نيارة عبد الحكيم ولا عبد الرحمن بوشيخي ولا شي حاجه مثلا. باغ اكزومبل هنايا نكتب نيارة عبد الحكيم، دونك نكتب هنايا كلها سميتي ماجيسكول لو نون اي لو برينون. ما بين حرف وحرف ماشي كتلصقهم ماشي عاد كتفعلو، يعني عينك ميزان كتحاول تجي كتابه في الميليو وسي ما كتبعش حروفها بزاف، كتدير سباطا كتخلي حتى 4 ملم ما بين حرف وحرف. مي على حسب عاود لك عندك كتابه بزاف تقدر تخلي واحد 2 ملم. هنا عاوتاني لا دات، الا نفس الدات نيشان كتكتب شحال 20 في شهر 8 2020 مثلا، ولا التاريخ اللي عندك نتا تصور فيه داك ليكزارسيس دي بي ديالك. هنا ليشي تكتب ايشيل الحرف الاول ماجيسكول، دير نقطتين تكتبها هكا ايشيل، بغيت تكملها كامله بغيت تخليها هكا وصافي راه باينه معروفه ديال ايشيل. وكتكتب واحد على 50 ولا واحد على 100 ولا ليشيل اللي عندك نتايا. حنا نجيو ان شاء الله في اوتر ليكزارسيس ولا في اوتر فيديو كيفاش ليشيل كتحسب. هادي هي كارتوش تيب ديالك صافي. هنا مور ما درتي 20 سنتيم وقسمتي 3.7 في العرض و 20 سنتيم في الطول. هنايا اول حاجه كتقسم
هذه كتقسمها على 10، تقسمها على جوج من الفوق ومن التحت. الوسط ما كيتقسمش، الفوق والتحت تقسمو في النص 10 سنتيم، 20 على 2 10. وكتجي هذا اللي تحتاني كتقسم على جوج، 10 على جوج هي 5 5 صافي. هادشي وكتكتب الكارطوش ديالك وكتكون ساليتي كارطوش تيب ديالك، واللي تري امبورطون اللي كتحتاج بزاف. دونك ان شاء الله نشوفكم في الفيديو الجاي، نقدروا نشوفوا شي اوتر تيب ديال كارطوش، نقدروا نبداو في ميزون باج. المهم هذه كارطوش اللي تري امبورطون اللي خصك تعقل عليها، تكون حاضر قياس 20 سنتيم في الطول وفي العرض 3.7 سنتيم، موراها قسم هاد 20 سنتيم على جوج الفوق والتحت 10 10. عاود اجي هذه اللي تقسمها على جوج 5 5، وكتبدا دير الفيل ديالك هاد الكيطراسيون تري فان باش ما يجيوش باينين، باش تجيك سبب هذيك اللي واضحه، وكتكتب دير القياسات كيف عطيتك. نشوفكم في الفيديو الجاي، شكرا على المشاهده، الله يعاونكم.